السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لاسيونس غنشوفوا واحد الكا اللي هي اكسبسيونيل، ملي كيكون عندنا واحد الشرط. يعني مثلا هنايا في لا ريزيستونس ايكيفالون راه ديجا شفناه، يعني قال لك هنا كالكيلي لا ريزيستونس ايكيفالون. يعني ملي تيكونوا عندنا جوج ديال لي ريزيستونس، عقلوا عليا، ملي كيكون عندنا جوج ديال لي ريزيستونس باراليل وكيزيدوك واحد الشرط، يعني كيقولوا لك بان ار 1 كبيره بزاف على ار 2 ولا ار 2 كبيره بزاف على ار 1، يعني واحد الشرط. مثلا اذا كانت ار 1 كبيره بزاف على ار 2، يعني كنخدموا في الاول راه عادي كنخدموا. يعني دابا الا قال لك كالكيلي لا ريزيستونس ايكيفالون وزادك هاد الشرط، يعني ملي تيكونوا باراليل، جوج باراليل وتيزيدك هاد الشرط، يعني كيفاش غتعامل معاه؟ غدير كيما كنا تنخدموا، يعني ار ا بي شحال كتساوي هي ار 1 باراليل مع ار 2. اذا شحال كتساوي هي ار 1 ار 2 على ار 1 بليس ار 2، يعني كنديروها ديريكت هادي. فوالا هنايا ار 1 الا كانت كبيره على ار 2 نديروها بواحد اللون مغاير. الا كانت ار 1 كبيره بزاف على ار 2، هادشي اش كيعني؟ بان ار 1 زائد ار 2 راه شحال غتساوي؟ هي ار 1، لاننا كنيجليجيو هاد ار 2 بالمقارنه مع ار 1. يعني ار 2 بما انها صغيره بزاف على ار 1، اذا راه ما غاديش تاثر في ار 1. يعني ار 1 واخا نزيدو عليها هاد ار 2 راه ما غاديش تاثر فيها، يعني هذه كتكون كبيره بزاف على هذه. اذا راه ممكن اننا نديروها كتساوي ار 1، تتساوي ار 1. دابا اش غنديرو؟ غادي نعوضوها في هاد ليكواسيون هادي. يعني ار ا بي شحال كتساوي؟ اللي هي ار 1 ار 2. عندك شي واحد ينيجليجيا من في البرودوي، اتونسيون كنيجليجيوهم ملي كنجمعوهم مع بعضياتهم. يعني راه الا جمعناها معاها راه ما غاديش تاثر، ولكن الا ضربنا فيها راه غتاثر. يعني ملي كنجمعوها معاها راه ما غاديش تاثر وكتبقى يعني لا ريزيستونس الكبيره. يعني اش غنديرو؟ ار 1 زائد ار 2 غنعوضوها بار 1. يعني ار 1 زائد ار 2 غنعوضوها ار 1. وغنديرو واحد الاختزال. الا لاحظتوا عندنا ار 1 في البسط في المقام غنختزلو بها، يعني كتساوي هي ار 2. اذا ملي تيكونوا عندنا جوج ديال شنو غنستنتجوا دابا؟ ملي تيكونوا عندنا جوج ديال لي ريزيستونس باراليل وكتكون وحده كبيره بزاف على الاخرى، راه كنديروا لا ريزيستونس ايكيفالون هي لا ريزيستونس كتساوي لا ريزيستونس الصغيره فيهم. دابا غندوزو للحاله الثانيه، ملي تيكونوا عندنا جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري، كيفاش غنتعاملوا معاها؟ يعني ملي تيكونوا عندنا جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري وكيزيدك واحد الشرط اللي هو بان ريزيستونس كبيره بزاف على الريزيستونس الاخرى، كيفاش غنتعاملوا معاها حتى هي غنشوفوها دابا. يعني دابا غندوزو يعني دابا ملي تيكونوا جوج اون سيري كيفاش غنتعاملوا معاها؟ راه عاطينا واحد الشرط، ما تنساش هاد الشرط، يعني حتى يعطيك هاد الشرط. الا ما عطاكش هاد الشرط امبوسيبل تطبق هاد القضيه اللي عطيتك. يعني خاصك حتى تشوف هاد الشرط. يعني الا عطاوك هاد الشرط في التمارين ممكن انك تطبق هاد الحاله اللي هي استثنائيه. فوالا هنايا لا ريزيستونس ار ا بي شحال كتساوي؟ هنايا كنخدموا في الاول عادي، يعني راه بغينا نحسبوا لا ريزيستونس توتال ولا لا ريزيستونس ما بين البوان ا اي بي، يعني لا ريزيستونس توتال ولا كنسموها لا ريزيستونس ايكيفالون ديال ما بين البوان ا و بي، اللي هي كتساوي ار 1 بليس ار 2. حنا دابا قلنا بان في الشرط ان ار 1 كبيره بزاف على ار 2، يعني ار 1 كبيره بزاف على ار 2. اذا راه ار 1 الا زدنا عليها ار 2 راه ما غاديش تاثر. يعني ار 1 الا كانت مثلا فيها 10 كيلو اوم، راه الا زدنا عليها 0.0 اوم راه ما غاديش تاثر في هاد 10 كيلو اوم. يعني اش غنديرو؟ غتساوي هي ار 1. فوالا هنايا دابا ار ا بي شحال غتساوي؟ ار 1 زائد ار 2. يعني دابا الا لاحظنا راه هي ار 1، يعني عطيناها كتساوي ار 1 لان ار 2 ما غاديش تاثر، يعني كتبقى ار 1. يعني ار 1 زائد ار 2 غنعوضوها بار 1، ار 1 زائد ار 2 نعوضوها بار 1 اللي هي ار 1.
يعني دابا ملي شنو غتستنتجوا بان جوج ديال لي ريزيستونس تيكونوا اون سيري، يعني الا كانوا جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري وحده كبيره بزاف على الاخرى، راه كنديروا لا ريزيستونس ايكيفالون ديالهم هي كتساوي لا ريزيستونس الكبيره فيهم. صافي دابا راه هاد الحاله راه شفناها. دابا غندوزو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دابا غادي نشوفوا لا ريزيستونس دان فيل. يعني بالنسبه لا ريزيستونس دان فيل اللي هي مثلا هذا الفيل هذا، مثلا كنا تنديرو لا ريزيستونس ديالو هي ار كتساوي 0 اوم، يعني كنيجليجوها بالمقارنه مع لا ريزيستونس العاديه. نشوفوا واحد المثال. يعني كنا مثلا في هذا ليكزامبل هذا هادي نسموها ار 1، هادي نسموها ار 2. فوالا الا بغينا نحسبوا لا ريزيستونس ما بين البوان ا اي بي، يعني لا ريزيستونس ايكيفالون ما بين هاد البوان ا وما بين هاد البوان بي، شحال غتساوي؟ لا ريزيستونس اونتر لو بوان ا اي بي، ولا نسموها لا ريزيستونس ايكيفالون، ولا لا ريزيستونس توتال ما بين البوان ا اي بي، شحال كتساوي؟ شحال تنقولوا تساوي ار 1 زائد ار 2 زائد، يعني كنديروها بحال هكا، ولكن ما تنديروش لا ريزيستونس ديال هذا السلك هذا. يعني ما كنديروش لا ريزيستونس ديال هذا السلك. كون كنا بغينا نديرو هذيك لا ريزيستونس، يعني حنا كنيجليجيوها. يعني الا بغا نديرو لا ريزيستونس ديال داك السلك كنزيدوها حتى هي. يعني هذه هي لا ريزيستونس ايكيفالون ما بين البوان ا اي بي. بالنسبه لهاد لا ريزيستونس ديال هذا السلك كنا تنديروها كتساوي 0، لاننا كنيجليجيوها بالمقارنه مع هاد ار 2 و ار 1، لان ار 2 و ار 1 كبار بزاف على هاد لا ريزيستونس ديال هاد السلك. الا لاحظتوا راه يلاه درناها، يعني درناها في اخر حاجه، يعني دوينا على هادي. يعني قلنا ملي كيكونوا يعني ريزيستونس كبيره بزاف على واحد لا ريزيستونس تيكونوا اون سيري، قلنا كنيجليجيوها بالمقارنه مع، يعني كنيجليجيو الصغيره بالمقارنه مع الكبيره. يعني لا ريزيستونس ايكيفالون هي الكبيره. كنتمنى تكون وصلاتكم الفكره. دابا غادي نكملوا. يعني دابا شنو غنشوفوا لا ريزيستونس كيفاش كنحسبوها. يعني ملي كتكون صغيره بالمقارنه مع يعني لا ريزيستونس لي هادو تيكونوا مثلا كنا تنديروها كتساوي 0، راه شفنا علاش. ولكن دابا غنشوفوا كيفاش كنحسبوها. يعني عندها هي انفورميل كيفاش كنحسبوها. يعني الا عطاك واحد الكونديكتور ولا واحد الفيل قالك حسب ليا لا ريزيستونس ديالو، خاصك تعرف كيفاش تحسبها. ولكن قبل ما نحسبوها غنديروا واحد الرابيل على لا ريزيستونس. شنو كنقصدوا بلا ريزيستونس اللي هي هادي؟ يعني لا ريزيستونس سي ان كومبوزون الكتريك، ولا تنقولوا سي ان ديبول اللي هو باسيف لينيير، اللي هو كي بيرمي دو ترانسفورمي لينيرجي الكتريك اون شالور. ولا كنقولوا يعني ان اوتر ديفينيسيون حتى درناها لا ريزيستونس، يعني نشوفوا العلاقه ما بينها وبين لو كورون. يعني غنشوفوا دابا العلاقه ما بين لا ريزيستونس ولو كورون. يعني حتى هي ديجا درناها في لا ديفينيسيون، قلناها شفويا. يعني لا ريزيستونس سوبوز او باساج دي كورون الكتريك اللي كيعبرها، يعني كتعارض هذاك الكورون اللي كيعبرها، ولا كنقولوا كتقاوم هذاك لو كورون اللي كيعبرها. يعني اش غنقولوا؟ كي ريزيست لو باساج دي كورون، يعني كتقاوم الباساج ديال هذاك لو كورون. يعني غنشوفوا واحد ليكزامبل، غنشوفوا كيفاش هذيك لا ريزيستونس كتعارض لو باساج ديال لو كورون. يعني غندير واحد ليكزامبل اللي هو مادام نتوما مازال ما قريتوش لا لوا د مايل، غندير واحد لا تكنيك اللي هي عاديه. يعني بما انكم مازال ما قريتوش لا لوا د مايل، غندير واحد لا ميثود اللي هي يعني واخا ما تكونش عارف لا لوا د مايل تعرف هاد يعني لا طونسيون. فوالا هنايا الا لاحظتوا بان الا سمينا هاد البوان ا، هنا راه حتى هي بوان ا، راه اوتوماتيكمون يعني راه ما كاينش واحد كومبوزون بيناتهم. يعني البوان ا راه كتمشي، يعني هذه كامله نقدروا نسموها البوان ا، هذه ديجا قلناها. وهذه حتى هي مثلا هنايا راه ما نسموش ا، ولكن نسموها نوتر بوان سي ولا دي. حنا مثلا اختارينا بي. يعني لا طونسيون او بورن ديال الجينيراتور شحال كتساوي؟ كيفاش كنديروا لها؟ يعني اي ا بي شحال غتساوي؟ يعني هاد اللي على اليسار هي اللي كتكون توجور، هي اللي كتكون كتحدد لك لو سونس. يعني راه خاصك تشوفها فين كاينه. يعني ا كاينه هنا، اذا راه لو سونس غيكون طالع. الا كانت ا هنايا ولا بي هنايا لو سونس غيكون هابط. هادشي راه ديجا تنهضروا عليه وتنعاودوه. يعني هنايا
غادي نشوفوا يعني شنو العلاقه بينها وبين هذه. يعني دابا غنشوفوا لا طونسيون اللي كاينه هنا كيفاش غنحدوها. الا لاحظتوا هاد البوان هادي راه هي هاد البوان، يعني هادي حتى هي راه ممكن اننا نسموها ا، وهذه حتى هي ممكن اننا نسموها بي، لان هاد البوان هي هاد البوان، ما كاينش واحد كومبوزون بيناتهم اللي غيقدر يغير هذاك لو بوتونسييل. فوالا هنايا اذا هنايا بما انه هنايا ا وهنايا بي، اذا شنو غادي نستنتجوا بان هذه راها هي اي ا بي. اذا الى لاحظتوا راه اي ا بي راه هي كتساوي هي اي ار 1، يعني لا طونسيون او فورم ديال هاد ار 1 وهاد اي ا بي الى لاحظتوا راه هي كتساوي هي او توجور. يعني ملي تنهضروا على الجيناتور اللي هما ايديال، هادشي غنشوفوه من بعد. دابا غادي نشوفوا يعني لا لوا مايل ديال هاد لا ريزيستانس باش نشوفوا باردون، غادي نشوفوا لا لوا دوم ديال هاد لا ريزيستانس باش نعرفوا العلاقه بينها وبين لو كورون. مثلا هادي لا طونسيون يعني راه فيكس، راه اوتوماتيكمون غتكون هنايا فيكس، لان الجيناتور كيعطي واحد لا طونسيون فيكس، غنشوفوها من بعد. يعني مثلا هنايا اي ا بي يعني غنهضروا عليها انها فيكس كتساوي ار 1 فوا اي، يعني لو كورون اللي كيعبرها. اذا كيفاش هاد لا ريزيستانس كتعارض هذاك لو كورون ولا كتقاومو. اذا الا صغرنا هاد لا ريزيستانس، هاد لا طونسيون راه كنهضروا عليها ايتين طونسيون فيكس اللي هي كتساوي وهادشي غنشوفو من بعد. يعني الا هبطنا لا ريزيستانس وهاد لو كورون يعني فيكس، الا هبطات هاد لا ريزيستانس اوتوماتيكمون لو كورون غادي يطلع. ولا طلعنا هاد لا ريزيستانس، مثلا الا طلعنا هاد لا ريزيستانس لو كورون شنو غيطرى له؟ غيهبط. اذا قد ما كانت لا ريزيستانس كبيره قد ما لو كورون كينقص. يعني اش غنقولوا؟ بان لا ريزيستانس راه كتريزيستي لو باساج ديال لو كورون، يعني كتعارض لو باساج ولا كتقاوم الباساج ديال دوك لو كورون، لان قد ما كانت كبيره قد ما لو كورون غادي يكون صغير، قد ما كبارت قد ما تيصغر لو كورون. يعني هاد لا ريزيستانس نقدروا نقولوا كتقاوم الباساج ديال لو كورون. حنا دابا فهمنا هاد الكلمه ديال شنو كتقاوم الباساج ديال لو كورون. دابا الوغ من بعد ما شفنا يعني لا ريزيستانس العلاقه بينها وبين لو كورون، دابا غنشوفوا واحد الرومارك. بالنسبه لهاد الرومارك هادي غنستنتجوها في الاخر ديال لا فيديو. يعني هاد لا رومارك ما غاديش نطرقوا ليها دابا، غادي غير نعرفوا شنو هي. يعني لا ريزيستانس دان كومبوزون الكتريك ديبون دي ماتيريو دونت إلي كونستيتيي. يعني لا ريزيستانس عندها علاقه مع لو كومبوزون، يعني مناش كتكون. يعني كل ميطال نقدروا نقولوا بانه عنده واحد لا ريزيستانس خاصه به. يعني لا ريزيستانس كتغير من الميطال للميطال. يعني لا ريزيستانس نقدروا نقولوا يعني الا شدينا جوج ديال لي ميطال قد جوج ديال لي ميطال قد مثلا هذا معدن وهذا معدن، يعني قد الا لاحظتوا عندهم ميم ديمونسيون، عندهم نفس الطول نفس العرض نفس هاد لا سيكسيون نفس كل شيء. يعني اش غنقولوا نفس الغلظ نفس لا فورم. اش غنقولوا؟ بانهم يعني هاد جوج ديال مثلا هذا هو نقدروا نعتبروه الحديد وهذا نعتبروه النحاس ولا الكويفر، يعني الفير مع الكويفر. اذا هاد جوج يعني راه الا لاحظتوا قد ولكن الا عبرنا لا ريزيستانس ديال هاد الميطال هذا ديال هاد المعدن هذا، يعني راه كنعرفوا بان المعدن راه هو عباره عن ريزيستانس. يعني راه دوينا عليه، يعني واحد السلك راه عباره عن ريزيستانس، راه هو فيه واحد الريزيستانس وقلنا نيجليجيوها بالمقارنه مع واحد لا ريزيستانس اللي كتكون كبيره. مثلا هنايا جوج ديال المعادن، يعني لا ريزيستانس ديال هذا ها هو راه غنصيبوه مختلفه على لا ريزيستانس ديال هذا، واخا قد واخا يعني راه المعدن ملي كيختلف المعدن يعني راه كتختلف لا ريزيستانس. وهذه راه غادي نستنتجوها، هذه اللي شرحت دابا هاد لا غومارك خاصنا نستنتجوها باش نوصلوا ليها في الاخر. يعني دابا غادي نكملوا certains matières conduisent bien l'électricité. مثلا قال لك بعض لي ماتير بعض المواد كيدوزوا لو كورون الكتريك، كيدوزوا الكهرباء. يعني راه ديجا دوينا على هذا الشيء. يعني مثلا الحديد، لارجون اللي هي الفضه، الكويفر اللي هو النحاس. ودوتر كوندويزون مال الكتريسيتي، يعني ما كيدوزوش الكتريسيتي، ولا نقدروا نقولوا كيدوزوا واحد الكميه قليله ديال هذيك الكتريسيتي. ما يعني ما غاديش نستعملوا هذيك الكميه قليله بزاف، راه صغيره بزاف. يعني راه كنقولوا ما كيدوزوش الكتريسيتي، ولا كنقولوا يعني دي ماتير اللي هما نون كونديكتور، ولا كنقولوا دي ماتير اللي هما ايزولون يعني عوازل. الوغ دابا غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا لا ريزيستانس دين ماتير. يعني واحد لا ماتير عندها واحد
يعني مثلا عندها دي فوق عندها واحد الشكل، يعني هذيك لا ماتير كيفاش غادي نحسبوا لها لا ريزيستونس ديالها. باش نحسبوا لها لا ريزيستونس خاصنا نعرفوا لا فورميل ديال هذيك لا ريزيستونس، يعني لا فورميل كيفاش غنحسبوا هذيك لا ريزيستونس. مثلا دابا غندوزوا لهاد لا فورميل اللي هي هذه لا ريزيستونس، يعني بالاوم كتساوي لا ريزيستيفيتي. هاد لا ريزيستيفيتي غنشرحها بوحدها، يعني كتساوي فوا لا لونغور اللي هو الطول. مثلا هذا واحد الفيل كونديكتور ولا واحد الميتال، يقدر يكون كونديكتور ولا يقدر يكون ايزولون. حنا بطبيعه الحال كنهضروا على لي ماتير اللي هما كونديكتور، يعني في الماضي ديال لو كورون كونتيني راه كنهضروا على لي ماتير اللي هما كونديكتور. فوالا هنايا يعني اش كتساوي لا ريزيستيفيتي قلنا غنشرحوها دابا، وفي لا لونغور يعني الطول ديال هاد السلك ولا هاد لا ماتير فوا على لا سيكسيون. شنو هي لا سيكسيون؟ هي الغلظ، هي الغلظ ديال هذاك الغلظ ديال هذاك الميطال، يعني هذا هو السمك ديالو ولا الغلظ. يعني الا شفناه من هاد الفي، يعني الا شفناه من هاد الجهه غيبان لنا سو فورم دو ديسك، يعني غيبان لنا على شكل قرص. يعني الا شفناه من هاد الجهه غيبان لنا على شكل قرص. هذيك القرص هذيك كنسموها لا سيكسيون. يعني هذيك لا سيكسيون كيفاش كنحسبوها؟ بالنسبه لهذيك لا سيكسيون راه بالنسبه لحنا دابا كنهضروا على يعني لي ماتير اللي هما دو فورم سيلندريك، يعني تنهضروا على لي ماتير دو فورم سيلندريك، دو فورم سيلندريك. يعني باش نحسبوا هذيك لا سيكسيون عندها واحد لا فورميل اللي هي هذه اس كتساوي بي في ار او كاري. هذه راه ديجا قريتوها في الابتدائي، يعني اس كتساوي بي في ار او كاري، كتساوي بي فوا هاد بي راه كتكون ثابته، يعني كتكون كونستانت اللي هي تقريبا شي 3.14 في ار او كاري. شنو هي ار؟ اللي هي الشعاع. شنو كنقصدوا بالشعاع؟ هو هذا، يعني هو النصف ديال هاد تيكون من هاد السونتر ديال هاد لهنايا حتى لهاد حتى لهنايا يعني من السونتر حتى لهنايا. هذه كنعتبروها يعني كنسموها الشعاع. راه كلشي كيعرف الشعاع اش كيعني، هي رايون يعني ار او كاري. يعني هذه واحد الفورميل كنحسبوا بها السيكسيون. يعني الا بغينا نحسبوا السيكسيون ديال هاد الميطال هذا اس كتساوي بي في ار او كاري. يعني اذا كانت عندنا ار راه كنحسبوا بها. وهنا الا لاحظتوا عاطينا دي، عاطينا لو ديامتر. شنو هو الديامتر؟ هو القطر، يعني من هنايا لهنايا. اذا الا بغينا نحسبوا ار شنو غنديروا؟ الا بغينا نحسبوا ار شنو غنديروا؟ كنعرفوا حنايا دي كتساوي جوج ار، يعني ار يعني هذا الرايون نزيدوا عليه هذا الرايون كيساوي لو ديامتر، يعني دي كتساوي جوج ار. اذا ار شحال غتساوي؟ اللي هي دي على جوج. اذا هنايا اش درنا اس كتساوي بي في ار او كاري، و ار عوضناها بالدي على جوج ودرنا له 2 او كاري. يعني ار او كاري يعني لو 2 يعني داك الشيء كيساوي ار او كاري. اذا هذه راه ممكن اننا نبسطوها، يعني شحال غتساوي اللي هي بي في الداي او كاري على 4. يعني فرقنا عليهم الاس. دابا غنشوفوا يعني اش كتعني هذه. دوينا على لا ريزيستونس، قلنا كتساوي هاد الفورميل. حنا نتعرفوا على هادو شنو هما. يعني قلنا ال هي لا لونغور، الا لاحظتوا ار هي لا ريزيستونس، كان الوحده ديالها هي الاوم، لينيتي ديالها هي الاوم. الار رو سي لا ريزيستيفيتي اللي كنقراوها رو. لا ريزيستيفيتي دي ماتيريو اون اوم فوا المتر، يعني كان الوحده ديالها هي الاوم فوا المتر. الا لاحظتوا هاد لا ريزيستيفيتي دي ماتيريو يعني تتعلق بدي ماتيريو، غنشرحوها دابا. غنخلوها حتى نشرحوها دابا، يعني نسطروا عليها على هذا الشكل. ال سي لا لونغور دو لا ريزيستونس سيلندريك. حنا راه كنهضروا على هذا السلك، يعني هذا السلك راه عنده واحد الفورم اللي هي سيلندريك. يعني راه حيت راه كاينين دي زوتر فورم ديال لي ماتير ديال لي كونديكتور. كاينين دي فورم اللي هما تيكونوا يعني على شكل تريونغل، يعني تكون فورم تريونغيلار، كتكون يعني فورم كاري. راه كاينين بليزيور فورم. حنا دابا كنهضروا سبيسيالمون على لي فورم اللي هما سيلندريك، اللي هما اللي كنستعملوهم بزاف. فوالا هنايا هذه لا لونغور دو لا ريزيستونس سيلندريك، وهذه لا سيكسيون دي فيل. لا سيكسيون دي فيل يعني هذا الفيل هذا عنده واحد لا سيكسيون اللي هي الغلظ ديالو. كيفاش كنحسبوه؟ بهاد لا فورميل هذه. راها سي غير واحد الغابيل على داك الشيء اللي قريته في الابتدائي. بطبيعه الحال راه الرايون راه بالمتر، يعني راه هي عباره عن مسافه بالمتر، والديامتر حتى هو مسافه بالمتر. فوالا هنايا دابا غادي نشوفوا لا ريزيستيفيتي. بالنسبه لا ريزيستيفيتي غنشرحوها دابا، عاد نراجعوا يعني لا ريزيستونس.
فوالا هي هذه لا ريزيستيفيتي يعني رو كنرمزوا لها رو اي لا بروبريتي فيزيك دان ماتيريو. هي واحد المميزه فيزيائيه، يعني كل ماتيريو عنده واحد لا ريزيستيفيتي خاصه به. يعني هذيك لا ريزيستيفيتي كتكون خاصه بكل ماتير. يعني اش غنستنتجوا بان هنايا كل ماتير عندها واحد الريزيستيفيتي خاصه بها لانها بروبريتي ولا واحد المميزه خاصه بها. مثلا هنايا الا لاحظتوا هنا غادي ندوزوا لهاد لو طابلو ونكملوا هذه. يعني الى بروبريتي فيزيك دان ماتيريو ا بليس او موان بيان كوندوي، يعني تقدر تكون موصله تقدر تكون يعني ما كتوصلش التيار مزيان. يعني راه كاينين بليزيور ماتير، يعني حنا كنهضروا على لي كونديكتور ولي زولون. فوالا هنايا كوندوز الكتريسيتي سو ميزير اون اون فوا المتر، يعني كنعبروها بالاون فوا المتر ولا الوحده ديالها هي الاون فوا المتر. دابا غنشوفوا يعني لا ريزيستيفيتي قلنا راه بروبريتي فيزيك كتميز كل ماتير. يعني كل ماتير عندها واحد لا ريزيستيفيتي كتكون خاصه بها. بالنسبه لهاد لي ريزيستيفيتي حنا لخصناهم في هاد لو طابلو. يعني راه كاينين بليزيور هنايا بليزيور ايزولون. يعني راه كاينه لا ريزيستيفيتي ديال لي زوتر ايزولون ما درناهمش هنا. فوالا هنايا غندويو على لي كونديكتور، يعني غنهضروا على لا ريزيستيفيتي دي ماتير اللي تيكونوا كونديكتور، وغنهضروا على لا ريزيستيفيتي دي ماتير اللي تكونوا نون كونديكتور. نشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم. نبداو بهذا الارجون. يعني الارجون عنده واحد لا ريزيستيفيتي شحال كتساوي 1.59 في 10 اس ناقص 8. ونايا الكويفر 1.68 في 10 اس ناقص 8. شنو غتلاحظوا بان لا ريزيستيفيتي كتغير على حساب على حساب الماتيريو، يعني على حساب الماتيريو اللي كنهضروا عليه. مثلا الفير عنده 9.71 في 10 اس ناقص 8. يعني كل ما كنهضروا على ان نوتر ماتير راه كنهضروا على ان نوتر ريزيستيفيتي. يعني بان حنا يعني فهمنا بان لا ريزيستيفيتي كتعلق بلا ماتير. يعني كل ماتير عندها ريزيستيفيتي خاصه بها. اور تا هي 2.21، الالومنيوم 2.70. فوالا هنايا الا لاحظتوا 2.70 في 10 اس ناقص 8 باردون. الا لاحظتوا هنايا لو هي 2 في 10 اس 5 البوا 10 اس 11. الا لاحظتوا هنايا غتلقاو بان هاد لا ريزيستيفيتي ديال لي زولون كتكون كبيره بزاف بالمقارنه مع لا ريزيستيفيتي ديال لي كونديكتور. يعني اش غنستنتجوا بان كل ما كانت لا ريزيستيفيتي صغيره كل ما كان الكونديكتور غيكون موصل. وهذه غنشوفوها يعني في ليكزيرسيس باش نفهموها مزيان. الوغ من بعد ما قلنا بان لا ريزيستيفيتي كتعلق بلا ماتير، يعني كل ماتير عندها ريزيستيفيتي خاصه بها. هاد لو طابلو اللي قلنا راه ممكن انك تحفظوا، يعني كل ماتير عندها ريزيستيفيتي خاصه بها ممكن انك تحفظوا. فوالا هنايا نعطيو واحد جوج ديال لي ماتير ونحاولوا نشوفوا يعني لا ريزيستانس ديالهم. غنشدو جوج ديال لي ماتير نحاولوا نشوفوا جوج ديال لي ماتير عندهم ميم ديمونسيون. شنو كنقصدوا بميم ديمونسيون؟ يعني قد هادو جوج ديال لي ماتير يعني عندهم ميم اختارينا جوج ديال لي ماتير عندهم ميم ديمونسيون. يعني شنو كنقصدوا بميم ديمونسيون؟ عندهم نفس الطول، عندهم نفس العرض، نفس الغلد، يعني عندهم نفس الفورم، عندهم نفس كل شيء. يعني مثلا هنايا نسموه هنايا دي 1 وهنايا دي جوج، يعني الديامتر 1 ديامتر جوج. وهنايا راه لا سيكسيون اس 1 وهنايا اس 2. فوالا لا سيكسيون ديال الثاني. مثلا هنايا ندوي على هذا، نهضروا على هذا السيتان. هذا هو نقولوا بانه الومنيوم، وهذا نهضروا عليه كويفر. يعني دابا غنهضروا على الالومنيوم وغنقارنوا ما بين الالومنيوم والكويفر. غناخذهم يعني واحد جوج ديال القطع يكونوا قد وغادي نديروا عليهم الدراسه. يعني نحاولوا ناخذوهم قد وغنشوفوا لا ريزيستانس واش كتبقى قد ولا كتختلف. فوالا هنايا هذا لا لونغور L1 وهذا L2. يعني اش غنديروا في واحد الشرط؟ غناخذهم حنا قد يعني بويسكو عندهم ميم ديمونسيون. اذا اش غادي نقولوا اش غنديروا S1 كتساوي S2. هذا كشرط غنعطوه باش نخرجوا لا ريزيستانس ونشوفوا يعني نشوفوا شكون هو لو بون كونديكتور. حنا الهدف ديالنا في هاد لا سيونس نشوفوا شكون هو لو بون كونديكتور، احسن موصل للتيار الكهربائي. فوالا هنا S1 تساوي S2، L1 كتساوي L2، T1 كتساوي D2.
يعني اختاريناهم بانهم عندهم ميم ديمونسيون، وغنشوفوا يعني لا ريزيستونس ديالهم واش غتبقى نفس لا ريزيستونس ديالهم، يعني غنشوفوا واش كتغير على حساب على حساب الماتير ولا كتبقى ثابته. فوالا هنايا غادي نحسبوا لا ريزيستونس ديال هذا. مثلا هنايا نعطيو اس 1 كتساوي اس 2 كتساوي شحال كتساوي، نديروها كتساوي مثلا 10 متر او كاري. هنايا ال 1 كتساوي ال 2 شحال غنديروها 0.2 متر. هادو راه غير عشوائيا عطيناهم، يعني غير باش نحسبوا باش نفهموا مزيان. والدي 1 كتساوي دي 2 شحال غنديروها كتساوي باغدون هنايا نديرو 2 متر احسن، هنا نديرو 0.1 متر، يعني هذه عطيناها ال 1 كتساوي ال 2 كتساوي 2 متر، وهنايا 0.1 متر. دابا الا لاحظتوا راه عندهم ميم ديمونسيون، يعني راه دي 1 كتساوي دي 2 كتساوي 10 كتساوي 0.1 متر، يعني عطيناهم ميم ديمونسيون. غنشوفوا لا ريزيستونس واش غتبقى نفسها ولا غتغير. فوالا دابا الا بغينا نحسبوا لا ريزيستونس ديال الالومنيوم، يعني الالومنيوم ار 1 شحال كتساوي رو 1 فوا، يعني نطبقوا هذيك لا فورميل اللي دوينا عليها، هذه هي لا فورميل، يعني نطبقوا هاد لا فورميل رو في ال على اس، رو في ال 1 على اس 1 شحال كتساوي رو 1. يعني دابا احنا بويسكو تنهضروا على الالومنيوم خاصنا نشوفوا لا ريزيستيفيتي ديال الالومنيوم، غنرجعوا لهذاك لو طابلو، يعني كل ماتير عندها ريزيستيفيتي خاصه بها. الا لاحظتوا هنايا الالومنيوم شحال عنده 2.70 في 10 أس ناقص 8، 2.70 في 10 أس ناقص 8 فوا ال 1 شحال كتساوي ال 1 كتساوي 2 متر، كتساوي 2. فوالا اس 1 شحال كتساوي اس 1 ما عندناش، اذا نحسبوها. اس 1 قلنا شحال كتساوي اللي هي بي على 4 في الدي او كاري، راه ديجا هضرنا عليها عاد دابا شرحناها. بي على 4 في الدي او كاري يعني بي على 4 فوا دي شحال 0.1 او كاري. نحسبوها بالكالكيل شحال كتساوي اللي هي 0.85 في 10 أس ناقص 3 متر او كاري. ما تنسوش الوحده، راه كل يعني كل غروندور عنده الوحده ديالو، ولا كل يعني غنكتبوا هذه هنا 7.85 في 10 أس ناقص 3. حسبوا هذه باغدون هنايا راه نسيت هذه، راه يعني راه واخا اس 1 كتساوي اس 2 خاصنا نحسبوها، يعني راه مادام حنا عطينا الديامتر يعني خاصنا نحسبوا لا سيكسيون، سواء نعطوا لا سيكسيون ولا نعطوها ديريكت وما نعطوش الديامتر، ولا نعطوه الديامتر وما نعطوش لا سيكسيون، يعني هذيك حقاش الديامتر عنده علاقه بلا سيكسيون. الا لاحظتوا هنايا خاصنا ما نعطوش عشوائي. الا لاحظتوا هنايا شحال غتخرج هنايا، خرجت يعني لا ريزلطه ديال ار 1 خرجت 6.88 في 10 أس ناقص 6 اوم. الا لاحظتوا راه لا ريزيستونس صغيره بزاف. دابا غنشوفوا يعني لا ريزيستونس ديال الكويفر، يعني لا ريزيستونس ديال الكويفر اللي هي رو 2 اللي هي ريزيستيفيتي ديال الكويفر اللي خاصه بالكويفر فوا ال 2 فوا لا لونغور ديال هاد الطول ديال الكويفر. فوالا هنايا على اس 2 حنا راه قلنا بان ال 2 كتساوي ال 1 و اس 2 كتساوي اس 1. بالنسبه لرو 2 راه غنشوفوها في هذاك لو طابلو، يعني داك لو طابلو نقدروا نقولوا خاصك تحفظو ولا تعطاه في المعطيات. هنايا بالنسبه للكويفر عنده 1.68 في 10 أس ناقص 8، 1.68 في 10 أس ناقص 8 فوا ال 2 شحال ال 2 ال 2 راه كتساوي ال 1 كتساوي 2. فوالا هنا على اس اس 2 اس 2 شحال كتساوي اللي هي اس 2 راه هي اس 1، يعني راه حسبناها دابا شحال كتساوي 7.85 في 10 أس ناقص 3. الا لاحظتوا راه غير لا ريزيستيفيتي اللي كتبدل،
اذا الا تبدلت لا ريزيستيفيتي راه اوتوماتيكمون غتبدل لا ريزيستونس، لان لا ريزيستونس راها عندها علاقه بلا ريزيستيفيتي. 1.68 في 10 أس ناقص 8 فوا اللي كتساوي، يعني الا حسبناها غتساوي 4.68 في 10 أس ناقص 6 اوم. الا لاحظتوا عندنا الا لاحظتوا الا قارنا ار 1 مع ار 2 غتلاحظوا بان ار 1 6.88 في 10 أس ناقص 6 و ار 2 4.28 في 10 أس ناقص 6. اذا ار 1 كبر من ار 2 وخا نفس لي ديمونسيون، يعني عندهم نفس الطول والغلظ وكل شيء، يعني راه مختلفه لا ريزيستونس ديالهم. يعني اش غنستنتجو هنايا بان لا ريزيستونس ديبون دي ماتيريaux. يعني لا ريزيستونس اش غنقولوا لا ريزيستونس دان كومبوزو الكتريك ديبون دي ماتيريaux دونت il est constitué. يعني لا ريزيستونس كت عندها علاقه مع عندها العلاقه مع ديك لا ماتير اللي كتستعمل، يعني كل ماتير عندها ريزيستونس خاصه بها. دابا اش غنقولوا في لا كونكليزيون، يعني خاصنا نستنتجوا غنقولوا دابا لا ريزيستونس دان كومبوزون الكتريك، ولا راه كنهضروا على دي ماتير، يعني سو نقولوا كومبوزون الكتريك ولا نقولوا دي ماتير ديبوند، يعني عندها علاقه ديبوند دي ماتيريaux ولا من الاحسن نديروا لا ريزيستونس دان كومبوزون الكتريك ديبوند دي ماتيريaux دونت il est، يعني لي ماتيريaux كتكون منهم، يعني لا ريزيستونس كتغير على حساب الماتيريaux كونستيتيي. فوالا دابا هذه هي لا كونكليزيون. بويسكو ار 1 كبر من ار 2، اذا شنو غادي نقولوا؟ بان حنا ديجا بان كل ما قلنا بان كل ما كبرت لا ريزيستونس كيصغر لو كورون. يعني شكون اللي غنقولوا دابا؟ عندنا ار 1 كبر من ار 2، اذا لو كورون اللي غيترافيرس اي 1 غيكون صغر من اي 2. يعني هذه راه ديجا شرحناها في لا لوا دوم، يعني فين كنا شرحناها فوالا كنا شرحناها هنا، يعني قلنا لك كبرت لا ريزيستونس كيصغر لو كورون. فوالا هنايا مادام اي 1 صغر من اي 2 اذا اي 2 راه كتعلق بالكويفر، يعني الكويفر راه احسن من الومنيوم. يعني اش غنقولوا؟ بان الكويفر هو لو بون كونديكتور، يعني الكويفر احسن من الالومنيوم. كويفر سي لو بون كونديكتور. فوالا يعني الكويفر راه احسن من الالومنيوم، يعني قلنا الكويفر راه احسن من الالومنيوم، يعني وراه احسن حتى من الحديد. يعني الا لاحظتوا الكويفر هو 1.68 في 10 أس ناقص 8، يعني هنايا 1.59، يعني كل ما هبطات